جات بنتك من فرنسا؟ ايوا على سلامتها على سلامتها. وشنو جابت لك؟ ويلي على القهوة والريحه، استغفرت الله العظيم، هذاك الشيء عندنا مشتت. والله لا عيب عليهم كيبغيو يغبروا العام كامل، في خرتهم جايبين لنا الريحة والقهوه، بحال تقولي حنا ما عندناش القهوة والريحه هنايا. اويلي داكشي كيتباع ب 100 ريال في السوق، محطوط في الارض. عيقوا عيب، انا كيبقى فيه الحال بحال هكا. انا كنت تشوفي ولدي زعما ولدي مبرعني والله الا مشى غا شهرين دابا لاوروبا ولا مبرعنا. الو، جا راجل بنتك خديجة من طاليان؟ ايوا مبروك عليكم مبروك عليكم. اش جاب ليكم؟ ما جاب والو. ها وين استغفرت الله، يجيب معاه شوية قهوة والريحه. عيب والله حتى عيب، كيمشيو العام كامل اوروبا ما يجيبوا معاهم حتى في يديهم خشة القهوة ولا قريعه الريحة، تكون غير على الخيرات هكا دوك يجيبوها لك يفرحوك. كنت شوف انا ولدي مبرعني والله حتى مبرعني، الا مشى شهرين اوروبا برعني. الو نزهه، كي دايرة اختي؟ بخير؟ جات مرات ولدك من هولندا، واش جابت لكم؟ شرات لي survêt 200 اورو. يا ويلي على الضايع، واش كاين شي survêt 200 اورو؟ ها ويلي كدرنا 300 ريال، كون عطاتك ديك 200 اورو بعد انت بعدا تصرفي بها. لكن هادشي الحمد لله، انا ولدي مبرعني شهرين باش مشى لاوروبا مبرعني. ولدك مبرعك؟ باش مبرعك؟ مبرعني ب les appels، كيعيط لي كل نهار. لا هو ما غيدخلش، ما غيدخلش هذا العام، ما صابش كيفاش يدير. قال لي تسنى عليه واحد 6 سنين و7 سنين عاد ندخل، وغيجمع لي cadeau ديال 6 سنين ان شاء الله. قطعت. حتى حاجة ما كتعجبني، اللي يجيب ما عجبني، اللي ما يجيبش ما عجبني. هكا دايرين حنا، حتى حاجة ما تعجبنا.